عملا حبا شوقا. وبه في السيرة ما يشهد من نهج المختار محمد، كم دل على الخير وارشد كي ندرك بالهدي الحقا، كي ندرك بالهدي الحقا. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها، عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي خلقا. فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتاتي، من دون نعيم الآيات نرتاد لنحفظها الحلقا. بعد الذكر تبارك وقتي وازدادت قوة ذاكرتي، والتوفيق أضاء حياتي في هدي وأنار